السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديدة وحصة جديدة إن شاء الله. اليوم غادي نشوفوا لاباج الصفحة 170 et 171 يعني هي 60 و11 اللي هي 71. المهم هذا واحد العدد اللي هو مركب، اللي هي الصفحة 170 و 171. دائما من الكتاب ديال ميز ابرونتيساج اون فرونسي ديال السنه الثالثه 3 اني بريمير. نبداو على بركه الله. نتمنى دائما انك ملي تكون كتحضروا معايا لي فيديو بيان الحصص يكون معاك الكتاب ديالك باش هكا تتبعوا معايا. دونك عندنا لو تكست اللي هو مون فواياج الداخله، غادي نقراه. دونك تبعوا معايا. l'été dernier mes parents ont organisé un voyage à Dakhla. Nous avons nous avons pris l'avion et séjourné dans un très bel hôtel. La chambre était grande et décorée de façon moderne. Du balcon, on voyait la grande piscine, les jolis jardins et les autres palmiers. Papa a loué un 4x4 pour visiter le village d'Emily, pour voir les bassins peuplés de petits poissons et passer des moments à la jolie plage de Porto Rico. Le temps était ensoleillé, l'eau claire et le sable blanc. J'ai bien aimé ce voyage et pris de magnifiques photos. إذن هاد النص هذا تيهضر على واحد الفواياج، واحد الرحله ولا واحد السفر لمدينه الداخله. دونك ليتي ديرنيير يعني في الصيف الفايت، في الصيف اللي فات. مي بارون يعني مشى مع الوالدين، مي بارون يعني الوالدين ديالو نظموا واحد السفر، نظموا واحد السفر الداخله. nous avons pris l'avion يعني انهم مشاو في لافيون هي الطياره. et séjourné dans un très bel hôtel ودوزو نهار في واحد لوطيل زوين. لا شامبر هنا تيهضروا على لا شامبر، على الغرفه ديالو في لوطيل، في الفندق كيف دايره. ايتي غروند يعني كبيره، ديكوري دو فاسون مودرن ومديكوريه بواحد الطريقه اللي هي مودرن، حديثه جديده عصريه. دي بالكون يعني من البالكون تيبان ليه اون فوايي لا غراند بيسين، هاد لا بيسين المسبح. وتيبان ليه اوسي دي جولي جاردان يعني تيبان ليه الجرادي، الحدائق تما زوينه. اي اوت بالميي، البالميي هي النخل، والنخل المرتفع ولا العالي، النخل هو البالميي. دونك بابا لوي ان 4x4 يعني باباه كرا واحد الكاتكات باش يمشيو يزوروا فيزيتي، هي اللي كيزوروا لو فيلاج دي مليلي. فيلاج واحد الفيلاج تمايا عند الداخله تيتسمى مليلي. pour voir les bassins peuplés de petits poissons. تماك واحد بحال الحمات، بحال العين، المهم بحال شكل الحمات، بحال شكل العيون. تقولوا العين مثلا فيها الماء، بحال هذاك الشكل هو معروفه تماك في هذاك الفيلاج، اولا بحال الشكل تاع بيرك. المهم بحال الكلاتي تماك بزاف في الصحراء تيتقالوا بحال الشكل ديال الكلاتي ديال الماء، فيهم دي بيتي بواسون خلاص هما الاسماك. دونك اي باسي دي مومون على لا جولي بلاج دو بورتوريكو يعني قضاء دي مومون يعني لحظات جميله في لا بلاج دو بورتوريكو، في الشاطئ ديال بورتوريكو. لو طون ايتي انسوليي يعني الجو كان مشمس، لو كلير الماء كان صافي ونقي، اي لو سابل بلون تماك الرمله تمايا بيضاء. الا مشيتو تقلبوا مزيان على مدينه الداخله والشواطئ ديال مدينه الداخله والبحر تماك راه في شي شكل ماشي كما تنعرفوهم في المدن الاخرين. تماك
الجو هادئ وهو مش ميس، ولكن تمايا البحر واضح نقي بزاف الماء تمايا، وحتى من الرمله تمايا في شكل. دونك جي بيان ايمي سو فواياج، احببت جدا هذا السفر. اي بري دو مانيفيك فوتو، يعني وخدينا دي فوتو، يعني صور جميله جدا. دونك هذا هو لو تكست. حاولت انني نقول لكم دغيا دغيا باش ما نطولش عليكم. ودابا غندوزو ل كومبليت ا شاك فوا افيك دي مو كونتونون لو ميم سون. هنا عندنا واحد لو طابلو غادي نحاولوا نعمروه بدي مو اللي يكون عندهم نفس الصوت اللي كنسمعوه هنايا. هنا عندنا ايون بحال افيون، هنا عندنا بل بحال بلاج، بل بلاج. هنا عندنا وا بحال بواسون، هنا عندنا غغ بحال غغون. حاولت هنا نعطي لكم دي ويلي على دي كلمات ديمو نعطيكم ديمو يعني كلمات ديمو. ديما تنحاول نقول كلمه بالفرنسيه وبالعربيه، بغيتكم مع المده صافي منين نقولها بالفرنسيه صافي تعرفوا عليها. دونك ديمو اللي فيهم هادو غير كمساعده. خلاص نتوما اللي عندكم كلمات اخرين عاودوا هما اللي تكتبوا صافي. كما تنقول لكم انا تنفضل انكم ديروا حاجه من عندكم احسن ما ديروا مثلا داكشي اللي غنقترح عليكم. انا كنقترح غير باش نوضح لكم كيفاش تجاوبوا. دونك ولا اللي ما عندوش فين يقلب ولا اللي ما عرفش يقدر يستعمل هادو، ولكن اللي عنده كلمات اخرين راه من الاحسن. دونك ايون، ليون، كاميون، تلفزيون، بل، بلاكار، بلانيت، بلاطو، كلهم فيهم بل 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 بل. هادو ايون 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 ايون. هادي وا، اغوزوار، اردواز، فواتور، كلهم فيهم وا. هنا غر كاينه تيغر، غريون، غريي، كلهم فيهم غر الا شفتوهم. دونك فوالا ندوزو l'activité الاخرى. relie l'image au mot qui lui correspond. donc voilà l'image. كنشوفوا مزيان في ليماج اش تيبان لنا فيها. تيبان لنا فيها لا بلاج. لا بلاج هو الشاطئ. ايوا جي نشوفوا شنو مكتوب لنا هنايا. لا بلاج دو بورتوريكو، لا فيل داخله، لوتيل. دونك بيان سور باين الجواب سي لا بلاج دو بورتوريكو. هنا ما كايناش فيل، ما تتبانش لي هنايا اون فيل. فيل هي مدينه. لوتيل ما باين هنا حتى اوتيل. دونك فوالا. 3. lis les phrases puis écris vrai ou faux. Ça fait être vrai ou faux, ça fait تنديروها ديما. donc mes parents sont organisés une fête. مثلا حنا ما فهمناش هاد لا فراز كاع المعنى تاعها. غنمشي لو تكست، غنمشي نقلب فين كاينه مي بارون اون اورغانيزي. فين هي كاينه في السطر الاول. مي بارون اون اورغانيزي، واش مكتوبه اون فيت؟ لا، مكتوبه تماك ان فواياج. دونك هنا نكتب فو. اون فيت هي حفله، هما ما نظموش حفله وانما نظموا واحد الرحله اولا واحد السفر. ب nous avons séjourné à l'hôtel. oui c'est vrai، راه كاينه في السطر 2 et 3، لا لينيو 2 et 3 في السطر الثاني والثالث فعلا هما مشاو دوزوا اليوم في اولا استراحوا في لوطيل. سي لو طون ايتي نياجو اي فخوا. لو طون يعني الجو كان نياجو جايه من الكلمه ديال نياج، السحب، ضباب. اي فخوا، فخوا هو البرد، يعني الجو تمايا كان بارد ومضبب. في السطر 10 في لا لينيو 10 كاينه لو طون ايتي انسوليي، الجو تما كان مشمس. دونك اون فا écrire faux. c'est bon. 4. écris une phrase pour répondre à la question. aide-toi du texte. هنا غادي نكتب واحد الجمله باش نجاوبوا على هذا السؤال. ودائما كيساعدنا لو تكست، نستعنوا ب لو تكست. pourquoi le papa a-t-il loué un 4x4؟ علاش pourquoi هي لماذا لو بابا a loué un 4x4؟ علاش مشى كرا واحد ال 4x4؟ انا مثلا ما فهمتش السؤال، غادي نمشي نقلب فين كاينه loué un 4x4. كاينه في لا لين شحال؟ très bien la ligne 7، la ligne 7. papa a loué un 4x4 pour visiter le village d'Imlili. ها pour اصلا الجواب ديال pourquoi هو pour. فين ما شفنا pourquoi راه الجواب تاعو تيكون فيه pour. اذا هو مشى كرا هذاك الكاتكات باش فيزيتي لزياره هذاك الفيلاج. سي بون، سي تري بيان. ندوزو 5. كومبليت لا فراز افيك لي مو دو تكست. هذا عندي واحد الفقره صغيره ولا واحد الفراز خصها كلمات. امشي نقلب انا في لو تكست فين كاينه لو طون ايتي. يلا قلبوا فين جات لو طون ايتي.
وفيها هاد الكلمات الاخرين باش نعمر بالكلمات اللي ناقصين. لقيتوهم؟ تري بيان. كاينه في السطر 10 لا لينيو 10 في السطر 10 هي هذيك لا فراز كلها هي هذه. يلا عمروها انا نوريكم دابا التصحيح. فوالا 4 بعدا التمرين 4 ها هو بور فيزيتي لو فيلاج دي مليلي. هذا السؤال رقم 4 ها الجواب تاعو. نمشيو ل5 جاوبتوا عليه. ها حنا هذيك لا فراز كيما راها كنعاودو نكتبوها، والكلمات اللي ناقصين انا جبتهم من التكست. تبعوا معايا في السطر 10. لو طون ايتي انسوليي. هاد انسوليي هي اللي كانت خاصاني في هاد البلاصه. لو كلير اي لو سابل بلون. دونك كانوا خاصيني 3 مو. 3 الكلمات هما هادو انسوليي كلير بلون. سي بون. يلا ندوزو l'autre exercice. Coche ce qui a le même sens que la phrase du texte. حتى هاد الاسئله صافي ولينا نعرفوهم. يعني غادي نديرو علامه عند لا فراز اللي عندها لو ميم سونس. شنو هو لو ميم سونس؟ هو نفس المعنى. تري بيان. Nous avons séjourné dans un bel hôtel. يعني séjourné يعني مشينا استرحنا ولا جلسنا. مشينا جلسنا في واحد لوطيل. Nous avons décoré un bel hôtel. Nous avons longé dans un bel hôtel. ou là nous avons peint un bel hôtel. في كاين المعنى كاين في هذه الكلمات. ديكوري يمكن عرفتوا المعنى. دونك هذه ما عنديش لا علامه باينه ماشي نفس المعنى. هما ما مشاوش يديكوريو في الهوتيل، هما مشاو يجلسوا فيه. لونجي بان مشاو تيسبغوا داك لوطيل. دونك ديكوريو بان حتى وحده فيهم صحيحه. دونك اللي صحيحه هي لوجي هي سكتنا. بحال كتقولي المهم عند وليد المهم حتى تقولوا لونجي بحال السيجورني مشينا جلسنا تمايا بحال سكننا. يعني الاقامه اي بحال قلنا مشينا لاقامه على قدر الايام اللي غتختار انت تجلس تمايا. Recopie le texte en remplaçant chaque dessin par les mots correspondants. بحال ديما عندنا هاد لو تكست. هاد الكلمات هاد الصويرات غنحيدوهم ونديرو بلاصتهم كلمات. هو هاد الفقره هادي راه كاينه في الاخر، كاينه في لو تكست. الكلمات كاينين في التكست. دونك دون دي هادو دوك الجلسات دوك بحال البركات البراك ديال الماء بحال الحمات بحال العين ديك البلاصه اللي كتكون فيها الماء. شنو هي الكلمه اللي كنت كنشرح لكم بهذه الطريقه في لو تكست؟ عرفتيوها؟ كاينه في السطر 8 هي لي باسون. تري بيان هي هادي. هنا ناتوريل يافي دي بوتي. شوفوا مزيان التصويره شنو فيها. دي بوتي بواسون الاسماك، حيت اصلا كاينه نيس في السطر 8. C'est un spectacle magnifique. Ce lieu est situé près du village. شنو الفيلاج تنهضروا عليه في لو تكست؟ إيميليلي. تري بيان. il faut louer un شنو هادي 4x4 pour rien. allez c'est bon. فوالا ها هو لو تكست. حيدت لك دوك الصويرات دوك لي ديسان ودرت بلاصتهم دي مو. دونك باسان بواسون إيميليلي اي 4x4. فوالا هذا هو التكست. حاولت نكتبو لكم كله باش اللي مازال ما تعرفش يكتب مزيان بالحروف تاع الدفتر كيرسيف راه هما. ندوزو لوطرو بارتي اخر جزء عندنا في هذه الصفحه. trouve le nom des lieux visités par le petit garçon et entoure-les. فوالا عندنا هنايا دي ليو اماكن زارهم. اماكن حنا غادي اونتور يعني غندورو فقط على اللي مشى ليهم هاد لو بيتي غارسون، هاد الولد هذا مع والديه. دونك عندنا غابه إميليلي داخله لو زو دو تمارا لا بلاج دو بورتوريكو. دونك غابه مشى الرباط ما بانش لينا هنا الرباط. دونك في نظركم شنو هما الكلمات اللي غندورو عليهم؟ إميليلي تري بيان داخله مزيان. لا بلاج دو بورتوريكو سي تري بيان. دونك لو زو دو تمارا يعني حديقه ديال تمارا ما كاين اللي قالها لينا هنايا. غابه حتى هي ما كاين اللي ذكرها لنا في لو تكست. فوالا فرضوا كاع كيما كنقول لكم ديما انك ما فهمتيش غير حاول تخدم شويه هكا تفكر شي شويه باش ديما تجاوب على لي كيسيون. remplace les mots soulignés par leur contraire et écris les phrases. عندنا هاد لي مو
ديتيستي. ديتيستي هي بحال قلنا كرهت شي حاجه، كرهتها، ما حبيتهاش يعني، لم احببها. بلوفيو، بلوفيو هي ممطر، تقول الجو ممطر. بوتيت، بوتيت هي العكس ديال غروند، يعني بوتيت صغيره. هنا عندنا هاد لا فراز نقراها بعدا. لو طون ايتي انسوليي، يعني الجو كان مشمس. اي لا بلاج اسي غروند، يعني الشاطئ كان كبير. جي ايمي سو فواياج، احببت هذا السفر. هاد الكلمات هادو اللي هما مسطرين عليهم غنبدلوهم بالضد. الكونترير هو الضد ديالهم، العكس تاعهم. وفين بنجبروه؟ هنايا هاد الكلمه. كل وحده من هادو اللي مسطر تحت منهم راه الضد ديالهم وحده من هادو. في نظركم اونسوليي شكون فيهم اللي غتكون الضد ديالها؟ لوفيو. تري بيان. غروند الكونترير سي لو بوتيت. وعندنا ايمي، ايمي هي احببت. ديتيستي هي كرهت ولا لم احبب. دابا غنبدلو كل حاجه. شنو غنديرو؟ هادو غنحيدوهم غنديرو بلاصتهم هادو. ها هي لو طون ايتي بلوفيو، يعني الجو كان الضد تاع هادو، الضد. كل وحده درنا ليها الضد ديالها. تما كانت مكتوبه مشمس، دابا ولينا قلنا ممطر. لا بلاج تماك مكتوبه كبير، هنا كتبنا صغير بيتيت. تماك احببت هذا السفر، هنا غنكتبوا لم احبب هذا السفر. reconstitue la phrase puis recopie-la. aide-toi du texte. عندنا واحد لا فراز كيما ديما راها مخربقه اون ديزوردر، غنحاولوا نقادوها. ايد توا دو تكست، نكتبها هنا ايد توا دو تكست بزاف المرات، زعما بقى يساعدكم تعاونوا بلو تكست، اولا غيساعدكم لو تكست. هاد لا فراز هادي فيها مودرن، شامبر ديكوري. فين كاينه هاد الشامبر ديكوري مودرن؟ اش من سطر في لو تكست؟ تري بيان 4 سطر. لا لينيو 4 سطر 4. تري بيان. يلا قديتوها؟ هي هذيك، هي هذه اللي مكتوبه هنا، هذيك اللي كاينه في السطر 4 لا لينيو 4. دونك وكما تنقول لكم ديما نفس الملاحظه، ما عرفتيش انت المعنى ولا شويه شكيتي. الكلمه الاولى الحرف الاول تاعها تيكون مكتوب ماجيسكول كبير، والكلمه الاخرى تتكون معاها النقطه بوان. دونك لا chambre était grande et décorée de façon moderne. الغرفه كانت كبيره ومزينه ولا مرتبه بشكل عصري. فوالا سالينا الحصه. صافي هذا هي اللي ديال لا سيونس. نتلاقاو ان شاء الله في حصه جديده. au revoir.